يا سلام، دجاج بطاطا، الله. شوفوا، بسم الله. صدر الدجاج بدي اقطعه اصغر من الطاووق بشوي. okay، هيدا الدجاج صار عندي بهيدا الشكل. زبادي او لبن، زيت زيتون، صلصة البافلو الحارة، فليفلة خضراء، اكيد بدي رشلها ملح وملحها، شوية بهارات. تفضلي لعندي بنحطهم. بدي ارجع اضيف لهم ملعقة شاي من الثوم البودرة وعصرة حامض صغيرة. بنحرك هاي التتبيلة، ننزل مباشرة بالدجاج، نتبل. هيدي ما بحاجة كتير انقعها، يعني وقت كتير طويل، نص ساعة نقعة حلوة وسريعة. راسين بطاطا مقشرين صغار حلوين على المندولين او اي شي عندي، بدي قطعهم رفيع. شوفوا الشكل، هيدا هو، ما بحاجة يكون دائري، بس هيك رفيع مثل مش تشيبس يعني، اسمك. okay، مي عم تغلي على النار، برشلها رشة ملح حلوة، وبنزل بهيدي البطاطا دقيقة ونص تقريبا، مش كتير، وبشيلها. okay، ما بدي كتر تفرط عندي. طيب دقيقة ونص لهيدا الحجم من البطاطا. طيب هلا بدنا نعمل شغلة بسيطة جدا، هي بديل الكريمة، على طول بستعملها انا، بتوفر عليكم، اللي هي كوب من الحليب الكامل الدسم، ملعقة طعام من طحين. انتبهوا للمقادير، هيك بدها تكون. بنحرك الطحين على البارد مع الحليب. وهلا شوي شوي رح يتكون عندي خليط سميك شوي صغيرة، هالقد لازم يكون. بضيف له ملعقة طعام من الزبدة على القد، بحركها معه. شوفوا رجعناه على الكباية، وهاي سماكته. زيت زيتون ضربة هيك حلوة. ننزل بالدجاج شوي شوي، بدي اياه كمان الجوس يضل فيه للدجاج. شوي شوي رح نغطيهم على نار خفيفة شوي، خليه يستوي عندي ويحافظوا على العصارة. okay، عشان هيك غطيته ليبقى عندي هيدا الجوس. بالكعب بدي احط هيدي البطاطس اللي هي اهم شي انه ملحت انا المي، قليل من هيدي البطاطا. هلا بدنا نرجع ننزل بالدجاج، كل الدجاج. okay، شوفوا ما احلاه. نحط جبنة موتزاريلا شوي فوق الدجاج، نحط بطاطا كمان، رح نحط ذرة، نحط هيدا البديل الكريمة. شوفوا وينزلوا لتحت شوي عندي، ونرجع بنبلش ندعمها بالجبنة من فوق. ضربة اوريجانو. فرني محمى مسبقا 180 سلسيوس. okay، من تحت بحطها تقريبا شي 15 دقيقة بنص الفرن، برجع بس بحمرها تحميرة بسيطة من فوق. يا سلام، دجاج بطاطا، الله. شوفوا الوان رائعة. بسم الله. روعة.